أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. اهلا البنات، صباح الخير عليكم. كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير. وانتم تشوفوا في هاد la vidéo اليوم مع ام شفيق جبت لكم روتين صباحي خفيف ظريف. طليت عليكم بهاد la vidéo. حاجة الاولى نقول لكم شيرات، سمحوا لي غيبت عليكم الغالب ظروف، راكم عارفين رانا مع الاختبارات الله ينجح وليداتنا، رانا مع تنظيف تاع رمضان. الحمد لله يا ربي، راني نسي ما نغيبش عليكم. اليوم جيتكم كما قلت لكم بواحد الفيديو وبواحد الموضوع. شوفوا الشيرات، هنا بديتها لكم قهوتي مع الصباح. هنا ولادي كانوا راقدين، كانت غير بنتي وولدي نايضين، جيت نتقهوى انا وياهم. قلت لكم بديت بقهوتي صباح، ريحت غاية مع وليداتي صباح، تقهوينا غير بشوية والحمد لله يا ربي، الله يدومها نعمه. هنا صراحة ما كان عندي لا كاطو لا والو، كانت عندي هاد الكؤوس اللي شاركتهم معاكم اللي فيهم chocolat à tartiner، وكانت عندي هنايا هاد الكاطو كاليطا، كانوا عندي deux modèles حطيتهم باش نتقهوى انا وولادي. كما قلت لكم شاركت معاكم قهوتي مع صباح. ما أحلى أن نعيش في خير وسلام، في خير وسلام. ما أحلى أن نكون في حب ووئام، في حب ووئام. ما أحلى أن نعيش في خير وسلام، في خير وسلام. ما أحلى أن نكون في حب ووئام، في حب ووئام. لا شر يؤذينا، لا ظلم يؤذينا، لا شر يؤذينا، لا ظلم يؤذينا. والدنيا تبقى أمان للجميع، والدنيا تبقى أمان للجميع. هنا كما قلت لكم الشيرات، انا كنت جيتكم بواحد الموضوع، ما كان لا وصفه لا والو. شوفوا الشيرات، غادي انا نهضر وكي قال لك الروتين تاعي راه يتمشى. شيرات، انا جيت باش نقول لواحد الفئة تاع الناس ومنهم youtubeurs، نقول لهم الله يهديكم الشيرات، الله يهديكم. هاد التحضيرات تاع رمضان اللي راكم ديروا فيهم vraiment الله يهديكم. شوفوا انا من بكري نعقل رمضان نوجدوا له كما قال لك نبنترو الدار اللي ما يكونش مبنتر، nettoyage تاع رمضان باين هذا يليق نديروه. راني معاكم، تنقي دارك، تنقي صوالحك، توجدي، تشري، تفرحي رمضان، تشري المواعين، راني معاك. وكل واحد ومقدوره، عندك تشري، ما عندكش ما تشريش. انا واحدة من الناس كي يكون عندي نشري، كي يكون ما عنديش ما نشريش. كل عام وبركته. انا راني نهضر على هاد الناس اللي راهي توجد الماكلة ودسها في ال congélateur. يا وعيب عليكم الشيرات، عيب هاد الشيء اللي راكم ديروه. دروك كيما حنا نقولوا النهار راه فيه 12 ساعة، 12 ساعة ما غاديش كاع تقدك، غادي تنوضي صباح تنقي دارك وتكملي وتبدي في فطورك سيدي، تبدي كاع على 3 تاع العشية وغادي يقدك الوقت، يأذن على 6، 6:30، 7. نقولوا سيدي حتى 7:30، ما غاديش عندك 3 سوايع تدخلي الكوزينة توجدي كاع صوالحك. هادو اللي راهم يشروا في اللحم وفي الدجاج ويديروا التعطير ويعطروهم ويقطعوهم، تقول لك هادو les cuisses، هادو مش عارف كل واحد واش راه يدير. حتى la viande hachée راهم يعطروها ويوجدوها، تقول لك هادي ديرها un roulé. تقول لا في نفسكم، دوك تي باش ديري un roulé غادي ديري فيه البيض وديري فيه صوالح، غادي ديريه في ال congélateur، البيض يتكونجلي الشيرات بزاف. والله زعما كاين شي صوالح رانا نشوفوهم والله غير عيب. كيما كاين وحدين راني نشوف فيهم انا يشرو ب5 دجاجات 6 دجاجات، هي تقطعها تقول لك هادو عطرتهم تاع الكباب، هادو تاع roulé، هادي تاع la viande hachée تاع البوراك، هادو les cuisses، هادو زدوره، هادو الاجنحة. ماشي كيما هكا. دوك انتي كي راه عندك باش تشري دروك، كي قالك نهضروا شوية ونفهموا بزاف، انتي كي راه عندك باش تشري دروك. انا كاين اخوات بزاف جبدوا لي على هذا الموضوع، قالوا لي هضرينا على هذا الموضوع. انا كي قال لك واحد انا ما كان ما دخلني، بصح كي بزاف اخوات جبدوا لي وقالوا لي في les commentaires، قالوا لي هضرينا على هاد الصوالح، قلت نهضر عليهم. دروك انتيا باش تشري 5 دجاجات ولا 4 دجاجات، ça veut dire راه عندك هاد الدراهم، دسيهم في رمضان وروحي شري على حسابك. علاش تروحوا تكونجلو الصوالح كاع كيما هكا ومن بعد تقعدوا تاكلوا في الماكلة ما عندها حتى بنه؟ شا غادي ديري في رمضان؟ كاع غادي نصلوا وكاع عندنا العبادة وكاع نطيبوا. انا كون ما نطيبش الحاجة في نهارها ونوكلها لوليداتي وراجلي كاع ما تجينيش. كاين هاد اللهطه بزاف، الناس راهي لاهطه. الله يهديكم، الله يهديكم، ما خليتوش. شا غادي ديروا في رمضان؟ انا عارفين كيما قلت لكم ونقولها ونعاودها، عندنا العبادة رانا عارفين نصلوا، كاع نصلوا وكاع نديروا العبادة وكاع نبغوا نختموا القران شوية quand même. تروحي كيما هذيك واحد البنات في الفيسبوك الله يعطيهم الصحة، راهم حاطين واحد les statuts، راهي تقول لك ça y est اني شعلت الغاز وحطيته في ال congélateur، من بعد غير نجبده. وحده تقول لك انا حميت الماء. هادو عندهم الصح، راهم دايرينكم تبهديله، راكم تكشفوا في رواحكم. كيما قلت لك عندك دراهم باش تشري 5 دجاجات، ولا عندك دراهم باش تشري لحم، ولا تشري طوماطيس، ولا تشري جلبان، هادوك الدراهم انا غادي ندسهم ومن بعد نبدا نشري بشوية. كيما عندك دروك كيما عندك في رمضان. رمضان يجيب خيره، الرزاق هو الله تعالى سبحانه. ورمضان مش نبغو ناكلو، c'est vrai انسان صايم يتشهى، نبغو ناكلو، بصح رمضان ماشي غير تاع الماكلة اختي، باش تقعدي شهر وانتي توجدي، باش شهر في رمضان تقعدي غير تجبدي وطيبي. انا je suis contre هاد الصوالح اختي، انا je suis contre. شوفوا واش غادي نقول لكم، الله يهديكم، والله يهديكم، كثرتوا على ما وصاكم بزاف. انا حتى لهنا نقول لكم الله يثبتنا والله الشيرات غير بزاف. جبت لكم الشيرات هاد الكيكه، شوفوا كنت درت البيض والسكر ودرت الحليب كيما راكم تشوفوا والفرينه. انا كنت درت كانت كشيره الفطور، وكنت طلعتكم معايا للسطح، كان نهار شباب، نهار مشمس. طلعت الفراش تاع ولادي، درته كاع يحمى، profit يت في النهار. كيما قلت لكم التحضير تاع رمضان كاين شي صوالح نحضروا لهم، كيما قلت لك تشري شوية مواعين لا كان عندك ولا ما كانش عندك، غير مواعينك بزاف، تنقي دارك تنقي كوزينتك راني معاك، توجدي كاين صوالح يتوجدوا كيما تنفخي الحمص، توجدي la chapelure، كاين بزاف صوالح يتوجدوا، بصح ماشي تروحي تشري الصوالح كل شيء. انا نعرف شي ناس دير كل شيء وتحطها في congélateur. تقول الله في نفسكم عيب الشي اللي راكم دايرينه. كيما ديك اللي تروح تشري لك كرتونة رمضان راني معاك، القليل يدير كرتونة، عفوا انا وحده من الناس ندير كرتونة رمضان، نقعد هذه مده وانا ندسلها. بصح ماشي تروحي تشري لي كرتون طوماطيس، تشري كرتون خل، وتشري كرتون مازهر، وتشري مش عارف 3 بوادات تاع فرماج. هادي اختي هادي ماشي كرتون رمضان، هادي راكي بايت حالي alimentation في دارك. انا نعرف كرتون رمضان دسي بالكيلو تاع السكر، بالقوطي تاع الطوماطيس، بالقوطي تاع champignons، ماشي تروحي تشري fardeau تاع مانيش عارف champignons maïs وتقولي لي كرتون رمضان. تقول لا في نفسكم البنات، تقول لا في نفسكم، عيشوا على حسابكم. الحمد لله انا نسحق maïs نروح نشري maïs سيدي، انا ندير كرتون رمضان. انا وحده من الناس قلت لكم ندير كرتونة رمضان، نديرها ونقعد كل خطره نحط فيها. نهار اللي يجي عندي يدخل عليا رمضان يكون عندي كي قال لك صويحاتي. بصح ماشي نقول لك كرتونة رمضان، اي اليوم راني حندير كرتونة رمضان، تروح عند alimentation تجيب لك مش عارفه 2 ملايين سلعه ولا ما باليش، تقول لك هذه كرتونة رمضان. ماشي كيما هكا اختي، عيب هكا، راكم تجهلوا. الله يهديكم الشيرات، الله يهديهم، الله يهديهم. انا بالنسبة لهذا الموضوع انا ما كنتش باغي نهضر فيه، بصح قلت لكم اخوات رسلوا لي بزاف les commentaires، خلاو لي وقعدوا يسقسوا فيا. نقول لكم شوفوا، انا تحضير رمضان انا عندي la chapelure، الحمص، la pâte feuilletée، تقريبا la pâte feuilletée، و des fois نوض صباح ونديرها ونوكلها لوليداتي جديدة. راني نقول لكم النهار شيرات فيه 12 ساعة، غادي تنوضي صباح تصلي الفجر، غادي تنقي دارك وغادي تكملي. انا des fois نوض صباح ونقي ونكمل، وليداتي يروحوا يقروا ونقيل، ومن بعد كي نوض عاد ندير فطوري ويقدني ونطيب والحمد لله. هاد الايامات ان شاء الله، ان شاء الله في رمضان، مشيت الايامات ان شاء الله في رمضان يدخل علينا بالصحة والستر والهنا. هذا ما نطلبو، نشارك معكم يومياتي وتشوفوا الشيرات. هنا كما قلت لكم درت هاد الكيكه، كنت درت معاها البيض والفرينه، بلا ما نهضر، الصورة الفيديو راه يشرح. هنا عندي شونتي درتها مع الماء، طلعتها شيرات. الله يهدينا والله يثبتنا الشيرات. والله غير نحبس ونعاود نولي نهضر parce que كثروا اللي راها تشاركني في الراي، نقول لها خلي لي commentaire. راهم بزاف، ماشي غير انا شيرات، بزاف راهم يهضروا على هذا الموضوع تاع هاد الناس اللي راها طيب وتوجد. الله يهديكم الشيرات. شوفوا هنا بعد اللي جبتها انا، شوفوا غادي نكلع لها هادوك الحواشي. هنا طابت، انا كنت درت فيها الشيرات الزبيب. هنا كيما قلت لكم تبغي تخليها غير هكاك في ال plat تاعها تخليها. انا هنا مع الفليك كنت راح ندير تحلية، قلت نقلع هاد les chutes parce que نسحقهم باش ما نضلش ندير كيك واحد اخر ولا نطحن فيه بسكوي، قلعت غير هذيك. هنا شوفوا، بعد لك هنا حتى تبرد الشيرات. هنا كان عندي واحد شوية نتاع jus وقيله رامي، والله ما راني عاقلة، jus تاع اللي نشروه enfin برا، كان باقي لي شوية قلت نسقي بها، واللي تبغي ما تسقيش الكيكه تجي خفيفة الشيرات. ندير لها هذيك la crème chantilly وخليها تبرد واحد ربع ساعة ولا كيما راكم تشوفوا. اللهم بلغنا رمضان الشيرات، والله يهدينا ويهدي الناس اجمعين، والله لا بزاف. voilà هكا نسقم هاد الكيك هكا نديرها. قلت لكم الشيرات هنا تبرد، ومن بعد نروح ندير هذاك ال glaçage. شوفوا جبت انا هنا غير chocolat tartiner، ما ذوبتها في ال micro-ondes ودرت لها 2 مغارف نتاع زيت. chocolat tartiner هذا ما كانش شيرات، ذوبتها بال micro-ondes ولا bain-marie كيما بغيتي، ودرت لها 2 مغارف زيت، وراح نديرها فوق هذيك الكيكه. هنا وجدت لها عفوا 2 مغارف تاع كوكاو مدشتش هكا شيرات، 2 مغارف 3 كيما بغيتي انتيا، هنا تتحكمي في كيما بغيتيها هكذا. قلت لكم ولي تبغي دير غاناج دير chocolat tartiner ودير معاها واحد yaourt nature، هذيك شوكولا صغيرة تاع 100 غرام، ودير معاها واحد yaourt nature كي تذوب، حتى كي تذوب دير لها واحد yaourt nature ودير هكا. نفرخها انا هنايا ونسقمها مليح، ومن بعد نقطعها وكليناها بالصحة والراحة. ونقول لكم شيرات، اش غادي نقول لكم، دمتم في رعاية الله وحفظه، ومع السلامة الى وصفه جديدة والى ملتقى جديد. حتى لهنا كان الفيديو تاعنا كمل، وان شاء الله الشيرات تكونوا في راي، و اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، والله يرحم جميع موتانا، الله يرحم ميمتي في هذا رمضان، ويرحم كاع اللي عنده امه ولا والدي متوفين نقولها ربي يرحمهم، واللي والدي حيين نقولها تهلا في الوالدين، ما كاش كيما الوالدين، ما كاش كيما الام. شيرات نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، مع الف سلامه. الله يعلم كل شيء، قادر على كل شيء، بصير القلوب، ويعلم كل ما بها، يعلم المشاكل التي تواجهنا، والصعاب التي نمر بها، والأشياء التي نتمناها والتي نعاني منها. يعلم ما تخفيه النوايا وما يطويه الصدر وما وراء الصمت وما وراء الابتسامات الزائفة. وأطمئن جدا لكونه قادرا على كل شيء، قادرا على تبديل الحال وتغيير الأوضاع وجبر الخاطر ورد المظالم.